اي شخص يقول ماكو شغل خلي يشوف هذا الفيديو. شنو اول شغل اشتغلته؟ game master. شلون حصلته؟ بوقتها سرشت على Google Maps، فتحته، okay، وشفت كل الشركات القريبة من عندي شنو وشنو هي الاشياء اللي دا يسووها، فاروح افتح الموقع على Google Maps واروح اسرش عليه بجوجل حتى اعرف هم شنو الوظائف اللي متوفرة يمهم، okay، واتصل عليهم بكل بساطه. فاتصلت على اكثر من شركه، ووقتها قالوا لي احنا ما محتاجين، اكو قالوا ها ورا شهر ممكن نتصل عليك وياخذون معلوماتي. والجهة اللي خابرتهم قالوا لي تعالي يوم قابلي، فرحت قابلت وقبلوني وثاني يوم داومت. اكو العاب اللي هي ال board games، اكو شخص اللي يشرح لكم شلون تلعبون هاي الالعاب، فهو كنت انا اشتغل هالشغل. اني تخرجت هندسة نفط. فاني خلال تجربتي احب اقول لكم انه اقل شخص عنده مهارات اعرفه بحياتي من دور وتعب وما انتظر الفرصة هي تجي على الحاضر، هماتين نلقى فرصة شغل. ما اقول لكم انه حصل احسن فرصة عمل من البدايه، بس لقى فرصه. وانا بدوري دا احاول اقلل الفجوة اللي موجودة بين الشركات وبين الشباب عن طريق انه اشارك فرص العمل اللي مرتبه بحسابي هذا.